كنقول علاش هادي كتشكر في خوها هاد الايام بزاف، فوق ما تجي عندي كتشكر في خوها، تشكر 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 بطريقة مبالغ فيها، ولا ديما حاضيه ال congé امتى كنكون جالسة في الدار وال week-end امتى كنكون جالسه، وتجي وتدخل على غير عادتها. كانت كتجي عندي من قبل ولكن ماشي بحال هكا، ماشي بزاف. ولات كتجي وكتبقى تشكر في خوها وتشكر في دارهم وتشكر في امها، وسعدات العروسة اللي غتزوج بخوها، وسعدات هادي وسعدات هادي. فهاد التصرفات ديالها وهاد الهضرة ديالها بلا ما نحس لقيت راسي بديت كنفكرت انا في خوها. مع العلم انا ما عمر ما كانت عندي شي relation من قبل لحد الان، واخا قريت وخدمت وعامين د الخدمة باقي الان ما عندي حتى شي relation. وحتى في الخدمة شي حد الا جا بدا كيلمح ليا شي حاجة بلا ما كنحس براسي كنلقى راسي سديت الباب، كنرد عليه شي رد خايب. قد ما انا ذكية في قرايتي وفي الخدمة ديالي، الخدمة ديالي اللي هي كانت عبارة.